بالمعلقة ومن غير عجن كتير مع حشو خطير وكوبايتين بس من دي هيخليكي تعملي بيتزايتين بحجم عائلي. وسر طراوة الجبنة اللي تفضل محافظة على مطتها لآخر لقمة، سر طراوة البيتزا وازاي ما تفتتش معاكي، وكمان بدقيق الحبة الكاملة، يعني صحية ومفيدة ولذيذة، ولادك هيخلصوها في ثواني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الاول انا عندي كوبايتين كبار من الدقيق، يعني تقريبا نص كيلو. حطيت معاهم نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، ربع معلقه ملح. عندي ربع كوبايه من زيت الذره، معلقه كبيره من الخميره. الاول هنبدا ننزل كل المواد السائله دي مع الخميره والسكر، ونديهم تقليبه كويسه قوي باي مضرب سلك او بمعلقه المتوفر عندكم استعملوه. بعد كده هنزل عليهم الدقيق بتاعي، ونبدأ بالمعلقة نقلب الكلام ده كله لحد ما يبدأ الدقيق بتاعنا ان هو يختفي. هنا حطيت عليهم كوباية وربع من المية. الاول حطيت ربع كوباية مع المواد السائلة، وبعدين حطيت ربع كوباية وانا بلم العجين. قلبتها بالمعلقة ولمتها بس كده زي ما انتوا شايفين على ايديا، ما تعجنوش ولا اي حاجة، انتوا بس تتأكدوا انها اتلمت وبقت عجينة وان الدقيق اختفى، علشان ما نفعلش الجلوتين اللي جوه الدقيق بتاعنا فما تبقاش صحية. هنغطيها ونسيبها في مكان دافي تخمر على جنب. طاسة بقى على النار فيها نقطة زيت، وشوحت معلقتين لحمة كانوا فايضين عندي مع شوية ملح وشوية فلفل. في نفس الطاسة بقى هننزل شوية من الفلفل الأحمر، فلفل أصفر، أي أنواع خضار متوفرة عندكم وتقدروا تحطوها حطوها مع شوية ملح وشوية فلفل، ينزلوا العصارة بتاعتهم وياخدوا من طعم بعض، هيبقوا حلوين قوي. شلتهم على جنب علشان اعمل صلصه سريعه. خدت معلقه كبيره من معجون الطماطم ومعلقتين من الطماطم المعصوره، نص معلقه صغيره ملح، نص معلقه صغيره فلفل اسود، توم بودره، بصل بودره، ومعلقه صغيره مليانه من الزعتر. هقلب الكلام ده كله مع بعض، وبقى معانا اسرع صلصه بيتزا ممكن تعملوها. في طبق بقى فاضي كده الخضار بتاعي نزل ميته، عايزه اقول لكم ان ريحته خطيره. العجين بتاعي اللهم بارك كان خد بالظبط نص ساعة، وكان اختمر وبقى حلو جدا. شفتوا؟ اللهم بارك، مختمر وناجح جدا. ما تقلبوش فيه، ما تعجنوش فيه كتير عشان ما تفعلوش الجلوتين اللي جواه. وفي الوقت اللي انتوا بقى هتبدأوا تقطعوا فيه العجين ده وتعملوا الحشوات بتاعتكم، ولعوا الفرن، لان احنا محتاجين ان هو يكون ساخن لأعلى درجة، لان طبعا مش متوفر عندنا كلنا افران البيتزا في البيت، او مش هنقدر نوصل لدرجة الحرارة اللي بيخبزوا بيها البيتزا بره، فمحتاجين نسخن الفرن قبل بوقت علشان نقدر نسويها بشكل كويس. فردتها كده في صينية مدهونة دهنة بسيطة من الزيت، وبعدين بدأت ان انا بالشوكة كده اعمل في وسطها فتحات صغيرة علشان ما ترفعش من الوسط. ومن صلصة البيتزا الحلوة اللي احنا عملناها دي بدأت ان انا اوزعها كويس كده على الوش، واديها دهنة حلو. عايزة اقول لكم بقى ريحتها خطيرة، حلوة حلاوة ما حصلتش. ما تنسوش بقى ان انتوا لو لسه واصلين ومكملين لحد هنا تقولوا لي بتفضلوها اكتر بالقمح الكامل ولا بالدقيق الابيض. بعد ما وزعت الخضار بتاعي بدأت ان انا انزل بقطع اللحمة اللي انا عملتها. عايزة اقول لكم الميكس حلو قوي، احنا مش حاطين توابل كتير قوي مع القطعم، مكتفيين بالبهارات الكتير اللي في صلصة البيتزا وطعم الجبن، فده اصلا مدينا تيست حلو قوي، مخلي كل حاجة طعمها ظاهر، مخلينا عاملين ميكس حلو فواخدين طعم حلو قوي في البيتزا. جربوها، انا متأكدة ان دي هتكون احلى مرة تعملوا فيها ميكس تعملوها للبيتزا، او اصلا احلى مرة تعملوا فيها بيتزا، بعيدا بقى عن هتعملوها بدقيق القمح الكامل او بالدقيق الابيض. بعد ما رشيت الخضار بتاعي اديت له شويه كده من الجبنه القطع، وبعدين حطيت على وشه شويه من الموتزاريلا المبشوره، وبدأت ان انا الف طرفها بايدي كده علشان تكون واخده شكل عالي وشكل دائري كده زي اللي بتيجي من بره. حطيت لها شويه من الزيتون، ودي بقى عملتها بس اكتفيت ان انا اعملها ميكس خضار وميكس جبن. حطيت شويه من الجبنه الرومي، شويه من الشيدر، وشويه من الموتزاريلا كده كتير على الوش. بالظبط بتاخد معانا في الفرن ربع ساعة بعد ما بنكون سخناه، وبتطلع بقى حلوة قوي. طب انا مش عايزاها تفتت معايا في التقطيع، سيبيها تبرد. انا مش عايزاها تتقطع مني، سيبيها تبرد. اي مشكلة هتكون بتواجهك بعد التسوية في ان هي تتفتت معاكي، او ما تبقاش متماسكة، او حتى تكون لازقة في الصينية زي ما انا خرجتها كده سخنة، بتكون لسه طرية من تحت وملحقتش تتماسك بالشكل الكافي، فبالتالي بتخرج معاكي مش متماسكة كده وقطعة واحدة. هنا كانت بردت شوية فبدأت تتماسك وتفضل سليمة. علشان الجبنة تفضل تمط استنوا عليها تهدى 5 دقايق، هتطلع معاكم بتمط واحلى من المحلات. متنسوش بقى اللايك والشير يا حلوين، صحة وهنا.